قامت الأميرة لطيفة آل مكتوم، ابنة حاكم دبي المخطوفة، بتهريب سلسلة من مقاطع الفيديو المؤرقة من الأسر، ووصفت نفسها بأنها رهينة من قبل والدها في اللقطات. يرجى أولاً وقبل كل شيء الاشتراك، الإعجاب والتعليق على قناتنا. شارك الفيديو الخاص بنا على موقع الويب الخاص بك وعلى وسائل التواصل الاجتماعي الخاصة بك. لا تنسى الضغط على أيقونة الجرس على الجانب الأيسر من الفيديو. كل تعليق خاص بك له قيمة كبيرة بالنسبة لنا. في حديث علني لأول مرة منذ 3 سنوات، وصفت السجين الملكي البالغ من العمر 34 عاماً بتفاصيل حية كيف انتهت محاولتها الدرامية للهروب عام 2018 التي تنطوي على زلاجات نفاثة ويخت باستعادتها الوحشية والإعادة القسرية إلى الوطن. أعادتها السلطات الهندية مباشرة إلى والدها الملياردير الذي احتجزها ضد إرادتها منذ ذلك الحين، حيث وعدها أتباعه بأنها لن ترى الشمس مرة أخرى أبداً. في أكثر مقاطع الفيديو التي تم تصويرها بعد هروبها الفاشل، قالت الأميرة: "أنا رهينة، وتم تحويل هذه الفيلة إلى سجن، تم إغلاق جميع النوافذ. هناك 5 من رجال الشرطة في الخارج وشرطيتان بالداخل، لا أستطيع حتى الخروج للحصول على هواء نقي، لذلك أنا رهينة في الأساس". في العام الماضي، قضت المحكمة العليا في لندن بأن والد لطيفة، الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم، أمر ونسق باختطافها وإعادتها قسرا إلى دبي في مناسبتين، في عام 2002 ومرة أخرى في عام 2018. فرت لطيفة من دبي في فبراير 2018 بعد تسجيل مقطع فيديو مزعج كشفت فيه علاقتها المضطربة مع والدها. اتهمته لطيفة في الفيديو بسجنها لمدة 3 سنوات عام 2002 عندما حاولت الهروب مما وصفته سيطرته القمعية. قالت الأميرة إنها تعرضت للتخدير والتعذيب بأمر من والدها. قالت إنه لم يسمح لها بالقيادة ولم يكن لديها جواز سفر وتبعها فريق من الحراس. زعمت لطيفة أيضاً أن أختها الكبرى شمسة محتجزة ضد إرادتها في دبي بعد أن حاولت الفرار من المملكة واختطفت من المملكة المتحدة في عام 2000. هربت لطيفة، وهي واحدة من أبناء الشيخ البالغ عددهم 30 من زوجاته ال6، من دبي على متن جيت سكي إلى موعد مع يخت في انتظار الإبحار إلى الهند. بعد 8 أيام في البحر، صعدت قوات الكوماندوز الهندية على اليخت الذي كانت تسافر عليه قبالة سواحل جوا وأعيدت إلى عهدة والدها في دبي. يقول الشيخ إن لطيفة خدعها مجرمون أرادوا الفرار وأن إعادتها إلى دبي كانت مهمة إنقاذ. وكان موضوع مزاعم وردت من عدد من أفراد عائلته، بالإضافة إلى لطيفة وإحدى شقيقاتها. تزعم زوجتان سابقتان أنه أساء إليهن. الشيخ ينفي هذه المزاعم.
بعد 3 سنوات من تلك الحلقة، أصدرت لطيفة سلسلة أخرى من مقاطع الفيديو، هذه المرة تم تسجيلها سرًا في عام 2019. بدت شاحبة وخائفة، ووصفت اللحظة التي اقتحمت فيها القوات الهندية اليخت الذي حاولت الفرار على متنه، بقيادة جاسوسة فرنسية سابقة مستأجرة كانت قد استأجرتها. بعد 8 أيام من الرحلة، تعقبتها القوات العسكرية للشيخ على بعد 30 ميلا قبالة جوا عندما صعدت القوات الخاصة الهندية إلى القارب نوسترومو وأطلقت قنابل الصوت والغاز المسيل للدموع. تتذكر قائلة: ظللت أقول إنه لا يمكنك استعادتي، أريد اللجوء ونحن في المياه الدولية، لا يمكنك خطفني. لقد كانوا في مهمة فقط وقد صدرت لهم الأوامر. تصف لطيفة كيف قاتلت مع ضابطين إماراتيين وعضت أحدهما على ذراعها قبل ربط يديها بسوستة وتم تهدئتها لاحقا لإبقائها هادئة. تقول: جاء نفس الرجل الذي هدأني ثم هدأني مرة أخرى على ذراعي اليسرى، وضعوني على نقالة، وبينما كانوا يصعدون درجات على متن طائرة خاصة، كنت أفقد الوعي. عندما استيقظت، كانت الطائرة قد هبطت بالفعل في دبي وشعرت بالحزن الشديد في هذه المرحلة. لقد ذهب كل شيء كنت أعمل عليه لسنوات عديدة للحصول على حريتي. كانت التسجيلات معرضة لخطر كبير على سلامتها الشخصية، وتم تهريبها من دبي إلى أنصارها في المملكة المتحدة الذين حصلوا على إذن منها بالإفراج عنها على أمل أن يؤمن إطلاق سراحها. الأميرة، إحدى أبناء الشيخ 30 من 6 زوجات مختلفات، تروي كيف تم سجنها وتهديدها بإطلاق النار عليها ما لم تتعاون مع البيانات الرسمية التي أصدرها والدها. ادعى الشيخ محمد والديوان الملكي في دبي أنها آمنة في رعاية أسرتها المحبة. وتؤيد اللقطات الجديدة، التي ستبثها أيضاً BBC بانوراما مساء الثلاثاء، بشكل كامل. حكم قاضي المحكمة العليا العام الماضي بأن الشيخ أمر باختطاف لطيفة وسجنها، أولاً في سجن العوير في دبي، ثم في الفيلة المغلقة. ولم تعلق الهند قط على دورها المزعوم في العملية. تم تصوير الحاكم سابقاً إلى جانب الملكة في أحداث سباق الخيل بسبب شغفهما المشترك بهذه الرياضة، على الرغم من أن الملكة قيل إنها تنأى بنفسها عنه بعد حكم المحكمة العليا. من فضلك لا تفوت مشاهدة الفيديو التالي، حيث يوجد الكثير من التحديثات في هذه القصة. شكرا لمشاهدة قناتنا، يرجى الاشتراك والإعجاب والتعليق على قناتنا.